من الضحايا ديال باب دارنا في هاد الفظيعة وهاد النصب العصيب، اول نصب عالميا ديال باب دارنا ديال 80 90 مليار. حنا مازال حنا في المحكمة، كنمشيو دابا ايام من بعد سنوات من هذا الصراع المظلم ولا حق، ومن الناس اللي كانوا معنا في هذا المشكل ديال هذا باب دارنا. كانوا ناس ضحايا، كاين اللي توفى ومنهم الزوجة ديالي الله يرحمها، كاين الناس اللي تشلوا، كاين الناس العائلات اللي شتوا، كاين ازواج طلقوا، كاين الناس اللي خداو des crédits من la banque وبقاو كيخلصوا ناس في الكريديات. ولكن حنا دابا حنا اش كنامنوا؟ كنامنوا واحد القضية، حنا كنعرفوا كاين دولة الحق والقانون، خص يبان لنا الحق والقانون. حنا لما باش الحق والقانون ما غاديش نقدروا نقولوا هذه الكلمة باش نعبروا بها. الا قلتي الحق والقانون خص الحق والقانون يبان، ماشي يكون حبر على ورق، خص يكون حبر على ورق وتطبيق في الواقع. وهادشي اللي كنطلبوا حنا، ما كنطلبوش شي معجزات الناس، حنا كنطلبوا الاموال ديالنا ترجع لنا، والحكم على دوك المجرمين راهم في الحبس، شي وحدين في الحبس، شي وحدين خرجوا كملوا الحبس ديالهم، ولكن باقيين متابعين من المحكمة، خصهم يحضروا بالتصريحات ديالهم. حنا اللي كنبغيو واللي كنطلبوا اخر المطاف اللي باش نختم لكم الاخوان، هو حنا كنطلبوا الله ينصر صاحب الجلاله والله يشافيه لنا ويحفظه ويحفظ الاسرة المالكية، يسمعني من هذا المنبر ويستجب لنا الدعاء، وهو اللي عندنا فيه الثقة بزاف باش يوقف معنا ويفكنا هذا المشكل ديالنا. ما تنساش تدير like وتخلي رايك كيهمنا بزاف.